سالو مي زيليف. دونك كيف ما كتشوفوا اليوم انا غادا نخدم معكم السؤال 6، يعني اللي كنلقاه بزاف في لي كومونتير، وانا كنشوف غير اللي كتقولوه ليا بزاف في لي كومونتير اللي كيكون مطلوب اكثر، يعني باغينو بزاف ديال التلاميذ. كنكتب ديك الطلبات ديالكم اللي كنسكرينيها وكنكتبها باش نبقى عاقله عليها، وكنبقى ندير حاجه بحاجه بالترتيب، يعني راه كنكون خدامه عليهم. المهم انا حاولت ما امكن ان نعطيكم جمل اللي تقدر تمشي لكم مع جميع الاسئله، ولو ان ما تاخذوش بالطريقه يعني هكا ما تكونوش ذكيين في طريقه السؤال. عطيت تقريبا يعني 10 الجمل غير باش تاخذوا فكره، يعني راسك كيعمر بالمعلومات اللي تقدر تجاوب بهم. وعطيت جميع الاسئله اللي كتعاود كل عام في هذا السؤال 6. وكيبقى دابا انت عينك ميزانك كيفاش تحط في الورقه، يعني ماشي تشدوا نيشان وتحط له تلصقوا. عطيت الاول مثلا ها كيفاش كيتحط، مع الثاني هاد الطريقه كيفاش كيتحط. المهم قبل ما نبدا عافاك بغيت نقول لكم غير شي حاجه. المهم غادا تحاولوا تسمعوني، بغيت نقول لكم شي حاجه مهمه بزاف. المهم حتى نتوما كنتو كتصيفطوا ليا في لي كومونتير، كنت كنقرا وكنسمعكم وكنجاوبكم، حتى نتوما دابا خصكم تسمعوني قبل ما نبدا. المهم بغيت نقول لكم شي حاجه بالنسبه لبزاف ديال التلاميذ. كان عندكم الروطار، ما كنتوش كتقراو، كان عندكم امال على اساس الامتحان جاي وما كاينش. وبالنسبه حتى للتلاميذ ديالي شهر هما باغيين كيقولوا لي بقاي شهر، وكيقولوا لي لا راه كورونا، راه ما عندوش الجهوي. وهاد الكلمه ديال ما عندوش الجهوي هي اللي خلاتكم ترخيتوا. دابا اللي عطا الله عطا، راكم دابا كتراجعوا، واللي شديتوا شي حاجه شدوها بزاف، شي وحدين راه بداو كيحفظوا. المهم بالنسبه للعام الجاي السانكيام، غير ما تحاولوش ديروا هذا الخطا. حيت انا في الاول ديال العام كنت كنحط دروس وكنشوف يعني ما كاينش حتى واحد ما كيتسوق. علاه ما بقيتش كنحط دروس، وجيت حتى الاخر عاد بان لي التفاعل ديالكم، وعاد بديت كنحط لكم بزاف. بدينا من الديبار كان يكون يعني على الاقل ما كنتوش تبلوكاو بحال هكا ومخلوعين وخايفين. ولكن حتى دابا راه مزيان، يعني ملي كنلقى من خلال الاسئله ديالكم راه عارفين. راه كاين اللي ما عرفش عناوين الدروس، ما عرفش شنو غادي يقرا. غير هي بالنسبه للعام الجاي خاصكم تبداو من الديبار، ان يكون عندكم بعدا داك المواد العلميه بالفرنسي. خاصكم تبداو من الاول باش بلا ما تبلوكاو، حيت راه دابا هذا من السانكيام، راه دابا هذا هو المستقبل ديالكم، خصوصا الدراري. راه كاين شي دري كيكون يعني ما كيقراش مزيان في الكوليج، ملي كيطلع الليسي كيتبدل هو بوحدو، كيتبدل كيحس بلا مسؤول على راسو، كيتبدل. وحتى البنات، ولكن الدراري اكثر. المهم البنات راه كيكونوا من الديبار كيقراو، يعني اغلبيه الدراري اللي كيتبدلوا وكيوليو يحسوا بالمسؤوليه. دابا الدروس اللي عندكم العام الجاي خصكم تبداو من الاول ديال العام شويه بشويه، كل نهار درس، ماشي كل نهار 7 دروس 8 دروس. راه واخا تكون جن راه ما تقدرش تشد هادشي كامل. عليها كنقول لكم، انا كنعطيكم واحد الملاحظه، ان تبداو من الاول، تشدوا المصطلحات العلميه من الاول، ديال الماث ديال السيونس ديال الفيزيك ديال الفرنسي، حتى هي عندكم لي رومون. بالنسبه هادشي علاش كتوجدوه للسيزيام. ملي عدوزو الفرنسي 3 ديال لي رومون وانت ما كتعرفش فرنسي، كدير دوز 3 لي رومون، وهي اول معامل طالع لا بالنسبه للعلوم ولا بالنسبه اللي يدير اداب. فرونسي في السيزيام كيكون المعامل ديالها طالع، يعني الا اعتز لك النقطه ولا تهبط. وباينه هبطكم الا ما شديتوهاش من دابا، وانتم كل نهار شويه اي راه تلعب وعتد التليفون ولي جو والانستغرام وداكشي. ولكن شويه هكا وشويه هكا، راه دابا راه ولات مساله المستقبل. ما تبقاش انت غير عايش حياتك كامله تافه وما عارف شنو غدير، حتى يقولوا غدا امتحانات تنوض انت كتجري وتبكي. يعني راه دير في بالك ان السيزيام راه فيه 3 ديال لي غومون، 3 لي غومون، كل غومون فيها اكثر من 20 انشاء. وشنو يتحط لك؟ يقدر يتحط لك واحد. يعني هي كل غومو فيها شحال من شابيتر، كل شابيتر عنده موضوع كيهضر عليه. يعني انت واخا تكون جرة ما تقدرش تشد كل شيء حتى كيقرب الامتحان. على دابا انت خصك تبازي راسك من دابا. خصكم جمل اللي تتعلموا بهم فرونسي تهضر عليها هكا في الحياه اليوميه العادي. خصكم بزاف ديال الحاجات اللي هو الا شفتكم مستعدين كما دابا كتبانوا لي مستعدين، انا مستعده نخدمهم معاكم. غير تخليو لي كومونتير ونبقى نكتب الطلبات ديالكم، وكل نهار نحط فيديو. يعني واخا الصيف هو ديال الراحه، ولكن غتشوف فيديو في النهار راه ما غادي يضرك ما يقتلك ما حتى شي حاجه. وملي تبدا القرايه غنكون ديجا انا خدامه معاكم، يعني توليو بحال التلاميذ ديالي. ديك الساعه غادا نبدا معاكم نيشان ساكين، يعني الدروس مجهدين بحال دابا الصيف، غير بحال اللي غنبازيك شي شويه. المهم الا كانت عندكم هذه الفكره، ما حيت لقيت بزاف كاتبينها ليا في لي كومونتير، لقيتكم يعني متقبلين هذه الفكره، راه غادا نخدم معاكم. دونك دابا راه ماشي غير طولت عليكم، طولت. دابا اجيو نبداو. اذا دابا نشوفوا ليكزامبل الاول كيفاش كيتحط هذا السؤال هذا. دونك هذوك النقاط اللي دايره لكم لي غيومي تما كتكون جمله كيجبدها لك من النص، ولا كيعطيك فكره ديال النص، وكيقول لك كومون فو كومبورتيريفو، يعني كيفاش كتصرف انت دون اون سيتوياسيون باغي. كيعطيك ديك الجمله، يعني يعطيك شي وضعيه وقال لك انت كيفاش غتصرف بحال هاد الوضعيه هذه. يعني يعطيك وضعيه قال لك كذا وكذا وكذا، وانت واش كيفاش غادي تصرف لك كنتي بحال هكا ولا في هاد الوضعيه هذه. اذا هنا كيوجه السؤال على راسك انت شنو غادي دير، شنو غادي تصرف.
الى المهم نعطيتكم شي اسئله اللي تقدر تمشي مع كلشي في هاد الحالات بحال هكا. يعني هما راه لاحظوها بحال هاد السؤال هذا. اما كاين شي اسئله لا راه كيهضر لك على واحد الموضوع معين، خصك تمشي على موضوع معين، ولكن اغلبيه كيحطوا بحال هادو. ما علينا، تقول دون سيت سيتوياسيون جو ريستوري كالم. انت عينك ميزانك على حسب شنو هي الوضعيه. كان شي حاجه ما خصكش تكون فيها كالم غتقول العكس ديال كالم. انا عطيتك غير فكره وانت ردها وعوجها كي بغيتي. ولا تقول جو فوري مون ميو، غندير كل ما في جهدي اي تو سكي مو باري لوجيك، وكاع داكشي اللي كيبان ليا منطقي اي ريزونابل، يعني محق ومنطقي. يعني قال لك شنو غدير انت في هذه الوضعيه، غتقول انا غندير داكشي اللي يبان ليا صحيح. يعني هكا كتخرج من باب واسع. تقول غندير جهدي وغندير داكشي اللي كيبان ليا منطقي. اكزامبل 2. هنا كيعطيك عاوتاني شي جمله وكيقول لك سي فو زيت ا لا بلاص دو ناراتور، الا كنتي انت في بلاصه الناراتور كومون فو رياجيري فو، كيفاش غادي ترياجي رياكسيون، كيفاش غادي دير رده الفعل. يعني شنو غادي رده الفعل ديالك كتكون. في الاول قال لك يعني الا كنتي كيفاش غادي شنو هو الكومبورتمون ديالك، ودابا قال لك انت الا كنتي في بلاصتو شنو غدير. يعني هذاك حاجه وهذا حاجه. غتقول سي جيتي ا لا بلاص دو ناراتور، غتبدا بحال هكا تجاوب سي. يعني قال لك انت الا كنتي في بلاصتو تقول الا كنت انا في بلاصتو. دو ناراتور جو ريفليشيري، يعني غادي نفكر مزيان بور بروندر اون ديسيزيون ريزونابل، باش ناخذ شي قرار اللي معقول. الاخر قال لك شنو هو التصرف ديالك في نفس الوضعيه. دابا قال لك انت الا كنتي بلاصتو شنو غدير. دابا انا كنعطيكم جمل اللي تشوفوا نتوما تحفظوا فيها شي جوج ثلاثه على حسب كل سؤال. هنا عطاك عاوتاني يعطيك شي جمله من النص. انا ما كنكتب نقول لكم شنو هاد الجمله باش ما تركزش معاها، تركز غير مع السؤال. فوريفو يعني واش غادا دير كوم لو ناراتور. الاخر قال لك الا كنتي في بلاصه لو ناراتور يعني شنو غدير. هنا قال لك دابا واش انت غدير بحال لو ناراتور. وي الا كان لو ناراتور داير شي حاجه زوينه غتقول وي جو فوري كوم لوي. لا جوستيفيكاسيون قال لك بوركوا علاش كار سولا باري اون بون سوليسيون، حيت هادشي كيبان هو حل زوين. انت واش دير بحالو كان هو دار شي حاجه زوينه غتقول غندير بحالو حيت هادشي زوين. هذا هو لا جوستيفيكاسيون. الا كان شي حاجه خايبه يعني واش دير بحالو هو كان دار شي حاجه خايبه في النص ماشي شي سلوك زوين غتقول جو نو فوري با كوم لوي كار سو في، يعني هاد الحدث هذا اللي دارو ان امباكت نيجاتيف حيت عنده واحد التاثير سلبي. يعني ما بصفه عامه عنده تاثير سلبي اللي انا ما نديرش بحالو. والثالثه نون كار سولا بو اونتريني، هادشي يؤدي كيحدث بوكو دو بروبليم بزاف د المشاكل. اكزامبل ثالث مثلا الى عطاك كو بونسي تو دو سو جيست، اش بان لك في هذا التصرف هذا، وكيعطيك الجيست راه هو داك النقط اللي كنعطيكم زعما هذا كيعطيك داك التصرف كيقول لك اش بان لك فيه، ولا كيقول لك كومون تروفيفو سو كومبورتمون، كيفاش بان لك هذا السلوك. وكيعطيك جمل كيعطيك الجمله اللي فيها هذا السلوك هذا وكيقول لك انت كيفاش بان لك. يعني واش بان لك زوين قول بوركوا. انا راه ما كتبتش انا جوستيفي، راه كتقولوا لا جوستيفيكاسيون. ضروري من لا جوستيفيكاسيون كل سؤال واخا ما كنكتبش انا فيه راه جوستيفي. هنا كتقول دابخي موا جو تروف كو سو جيست، من خلالي انا بان لي هذا لو جيست هذا التصرف هذا اي ريزونابل يعني معقول، ولا دي ريزونابل العكس ديالها. ولا نقولوا مثلا هذا الكومبورتمون الا كان مزيان غنقولوا ان بون كومبورتمون كار الى دي بون انفلونس. الا كان خايب غنقولوا كار الى دي موفيز انفلونس. صافي تبدلوا هذيك كلمه بون موفيز. هو اللي عطاك بصفه عامه اش بان لك في السلوك. يعني هنا راه سؤال زوين هذا كتهضر بصفه عامه يعني ما تفكرش بزاف. نتوما تاخذوا الجمل اللي بغيتو من هنايا وحده ولا جوج ولا ثلاثه تحفظوهم ولا تراجعوا هادشي غير باش يكون عندكم مصطلحات. يعني ماشي ضروري يقدر يحط لك السؤال اللي تقدر تجاوب تعطي هذه الجمله 100%. راه خصك تفكر وتشوف شنو اللي غتجيب وتجيب غير كلمه وتكمل من راسك. المهم تاخذ فكره. هنا êtes-vous d'accord avec le narrateur quand il a dit. واش انت متفق مع لو ناراتور يعني الراوي ملي قال quand il a dit وكتعطيك الجمله اللي قالها justifie votre réponse. قلتي متفق علاش، قلتي لا انا ما متفقش معاه خصك تقول علاش. يعني هو كاحتمال اللي يقدر يمشي مع كلشي ولكن الا كانت تمشي هذه الجمله على حسب يعني ماشي هاد الحبوب تكتبوها. وي جو سوي داكور افيك لو ناراتور انا متفق معاه. علاش زعما هاد الهضره اللي قال علاش انت متفق معاه حيت هاد الهضره مزيانه اللي قالها. يعني غنقول كار سولا باري جوست حيت هادشي كيبان جوست يعني صحيح عادل صحيحه. ولا لا كان داك الهضره ديالو لا العكس تقول نو جو نو سوي با داكور افيك لو ناراتور باسكو سا اباري هادشي كيبان ليا انجوست يعني كيبان لي العكس. صافي كلمه جوست انجوست. دونك لوتر اكزامبل
quel sentiment éprouves-tu à l'égard de ce personnage؟ يعني شنو الاحساس اللي كتحس به تجاه هذا البيرسوناج، يعني لو ناراتور ولا البيرسوناج اللي كيهضر عليه لو تكست. جوستيفي فوت ريبونس، يعني واش تقول احساس زوين، علاش احساس خايب، يعني الاحساس ديالك وعلى حسب. هو كان احساس خايب يعني مثلا الكور ولا اي حاجه، المهم تجمعها في كلمه خايبه. كان زوين احساس ايجابي تجمعها في كلمه زوين. دونك جي بروف ان بون سنتيمون، احساس زوين à l'égard de ce personnage car c'est une personne exemplaire، حيت هو واحد الشخص مثالي، اي جينيروز يعني كريم وسيرفيابل، خادم، تعطي اي صفه ايجابيه. لو ناراتور سو كومبورت مال افيك، يعني كيتعامل خايب مع هنايا شنو، مع الشخص اللي هو عندنا في النص، مع شي واحد، مع مو، مع با، مع شي واحد، المهم مع شخص. اتون نافي، يعني في نظرك، اتيل غيزون دو رياجير انسي، يعني واش هو عنده الحق انه يدير هذا الشيء، يرياجي بحال هكا. دي بوركوا، كان عنده الحق قول يعني هنايا جمله اصلا من ديبار كيقول لك هو كيتعامل خايب، اذا انت غتقول لا ما عندوش الحق، هذه راه باينه. ما كيقول لك واش هو كيتعامل خايب تقول له عنده الحق. نو كار سولا كونسيدير، حيت كيتعتبر كوم اون سورت دينيورونس، هادشي غير جهل. اي سي ان اتر هيومان، وهذاك الشخص يعني راه هو ان اتر هيومان اون دوا لو ريسبكتير، خصنا نحترموه. هذاك راه شخص زعما اللي كيعاملو خايب خصنا نحترموه. ولا سو جيست اي تو طافي كونتر لي برينسيپ، هذا التصرف هذا يعني هذه المعامله الخايبه ضد المبادئ ولي بون كومبورتمون، ضد المبادئ مثلا الانسان والسلوكات الزوينين، هادشي ضدهم. هذه بصفه عامه كتعطيها. سؤال 7 زعما بالطريقه السابعه كيفاش كيعطيو. كومون تروفيفو لا مانيير، كيفاش بانت لك هاد الطريقه لا مانيير دون لو ناراتور سو كومبورت افيك، يعني كيفاش بانت لك. هو في هذا السؤال اللي قبل قلنا كيتعامل خايب، واش بان لك هادشي مزيان. دابا قال لك هو كيفاش كيتعامل معاه، انت اللي دابا غتقول. هما قالوا لك راه كيتعامل خايب، دابا انت اللي غتقول واش هاد الشيء اللي كيتعامل واش خايب واش زوين، يعني كيعطيو بهاد الطريقه هادي. جوستيفي فوت ريبونس. دونك سي اون بون مانيير، بالنسبه لي انا مثلا تقول سي اون بون مانيير كار سولا سافير ا دي زيفي بينيفيك، هذه طريقه زوينه حيت هادشي كيتضح ان هادشي زعما هاد الطريقه الزوينه عندها دي زيفي، عندها تاثيرات بينيفيك ايجابيه. كان العكس غتقول موفيز مانيير حيت هادشي عنده تاثيرات سلبيه. يعني ديك الطريقه كتعامل معها كتعطي واحد النتائج زوينه. هنا كيعطيك جمله وكيقول لك ابريسيفو سو كومبورتمون، كيعطيك شي جمله من تكست بحال هكا كيهزها وكيقول لك واش عجبك هاد لو كومبورتمون، يعني بان لك زوين. ديس بوركوا، الا كان شي سلوك هو اصلا زوين ولا جيست تصرف زوين كتقول وي جابريسي سو كومبورتمون، كنبغي هاد لو كومبورتمون. جابريسي كار ماشي كنبغي زعما كنعجبني هاد كنقدر هاد لو كومبورتمون كار il améliore la situation، يعني التصرف هذا كيحسن من الوضعيه. ولكن العكس غتقول جو نابريسي با سو كومبورتمون كار il a des conséquences، حيت عنده دي كونسيكونس يعني عنده واحد النتائج نيفاست يعني خايبه سلبيه. وما انا حاولت عطيتكم غير جمل وانتم راه عندكم ميزانكم نهار الامتحان، هادو الجمل غير باش تاخذ اي مصطلحات، هادو عطيتهم لكم باش تاخذوا غير مصطلحات، ماشي ضروري تشد تحطها. ربما شي هادو اللي عطيتهم لكم يقدر يمشي مع اي سؤال، شي سؤال فيه شي شويه ديال انك تجيب من راسك وتلاقي مع هادو. يعني دابا كنقول لك انت ها الجمل اللي طلبتوني عليهم ولكن عينكم ميزانكم. هنا بعد المره عطيتكم غير اكزامبل، كيعطيو شي سؤال ما عندوش علاقه بداك الجمل، كيعطيوك سؤال مباشر في شي موضوع معين. مثلا بحال هكا كومون لي بارون بوفيتيل بارتيسيبي، كيفاش الاباء يقدروا يشاركوا يعني بطريقه ايجابيه على ريوسيت دو لوغ انفون يعني باش ينجحوا الولاد ديالهم، يعني ماشي في القرايه ولكن في الحياه، في القرايه في كل شيء، يعني باش ولادهم كيكبروا مزيانين. يعني هذا سؤال شنو غتقول له عنده تاثيرات. هذا ما سؤال موجه ليك، يعني سؤال عنده علاقه بشي موضوع معين، ماشي اش بالك في السلوك، اش بالك في التصرف، واش انت دير بحال هكا. هذوك راه هما الجمل اللي عطيتكم، ولكن بعد المره كيعطيكم شي سؤال بهذه الطريقه هذه. اذا داك الجمل ما يلوقوش، خصك انت تجاوب كتعطي فكره على الموضوع. مثلا بحال هذا ليكزامبل هذا، مثلا كيفاش يساعدوا ولادهم، غنقول مثلا il aide les enfants à bien choisir، يعني خصهم يساعدوا الاطفال ديالهم باش يختاروا لوريونطاسيون التوجه ديالهم اون لي فيزون بروفيتي دو لور بروبر اكسبيريونس، يعني الاباء كيعطيو لولادهم التجربه ديالهم زعما من خلال التجربه ديالهم، مي نون با ديسيدي، ولكن ما يقروش بلاصتهم، او بيان امبوزي لور اوبينيون، ولا يفرضوا عليهم امبوزي يعني يفرضوا عليهم وجهه النظر ديالهم، يعني غير يساعدوهم في التوجه ديالهم، يسمعوا ليهم. المهم هذا اكزامبل قلتو انا، وكل واحد عنده طريقته.